السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نهضروا على الفرق ما بين جوج ديال الاجهزة ديال PlayStation Portable، ال PSP 1004، la version الاولى والنسخة الاولى خرج بها سوني، و la version PSP Street. نبداو باول version اللي خرجتها سوني. سوني خرجت هاد la version PSP 1004. هاد الجهاز هو واحد من النسخ الاولى ديال PlayStation Portable، عنده شاشة ملونة ومضويه مزيان، يعني فيها الاضاءة مزيانه. كتقدر تلعب به بالعاب اصلية على الاسطوانة ديال UMD. في هاد البليصه عنده في الظهر ديالو فيه الخاصية ديال الويفي، يعني تقدر تربطو بالانترنت وتلعب مع الناس اونلاين. في بعض النسخ كاين كذلك حتى الكاميرا، وكيمكن تستعمل بعض التطبيقات. الحجم ديالو ثقيل شوية، وهذا الشيء كيعني بان ال matériel اللي مصنوع به هذا الجهاز هذا ذو جوده عالية. Donc هادشي اللي كان على la PSP 1004. نمشيو la PSP Street اللي معروفة حتى ب PSP ال E 1000. هاد الجهاز هو نسخه اقتصادية لباقي الاجهزة ورخيصه. شنو كيميز ال PSP Street؟ تصميم بسيط وخفيف، الوزن ديالها خفيف والبساطه. الشاشة ديالو ملونة، ولكن الجودة ديالها اقل من la PSP 1004. ما فيهاش الويفي، يعني ما يمكنلكش تلعب بالانترنت مع ناس واحد اخرين. ما كيدعمش بزاف التطبيقات والفيديوهات. موجه اللي باغي غير يلعب بلا ما يحتاج ميزات اضافية. لذلك الا كنتي باغي جهاز كامل بجميع الميزات، يعني الويفي، شاشة مضيئة، الوان يعني في مستوى المطلوب، la matière اللي مصنوعة بها يعني جيدة، اختار la PSP 1004. La PSP 1004 باش تعرفها غير سطحيا كتكون غليظة ثقيلة شوية، وفيها la batterie في هاد ال cache batterie من التحت كيتحيد في هاد البليصه هادي. وإلا بغيتي جهاز بسيط ورخيص فقط باش تلعب، كاين هاد la PSP Street، فيها la batterie intégrée، ما كيتحيدش الا مشيتي عند شي تقني. Donc هذا هو الفيديو ديالنا ديال هذا النهار.